Ladies and gentlemen، واش العشران هانيه؟ كلشي بخير، كنتمنى تكونوا بافضل احوالكم ان شاء الله وبصحه جيدة. وبحال العادة كنشكركم بزاف واحد بواحد على ال support ديالكم، على ال partage وعلى كاع داكشي اللي كتعاونوا به la chaîne ديالنا وهاد la community ديال بيلغو رياكشن. واللي غادي نقول لكم هو تزيدوا ديروا ال maximum ديالكم باش توصلوا هاد la chaîne ان شاء الله للعالمية. وبحال العادة ما غاديش نطول عليكم بزاف، ويلاه let's go. ايوا غتشري لي كلشي على العمر ديالي. شحال ديك القهوة ويلي شحال زوينة. شوف، انت كتستاهلي اي حاجة، طلبي اي حاجة كدير ب 10 دراهم نشريها، اي حاجة تكومونديها، قهوة normal، جوج طوبات، فهمتي؟ تكون ماك الشحوفه. 10 دراهم. 240، يلا لا لا. سيد مالك، هل تسمع؟ 240 ولد الحرام لاعب البيار. ايمان، قولي صحايبتي، هاد الماكياج هذا غيقعد ديال الميمون. جاك خاطير، ما نعاودش. ما درتش بينو مزيان. يا صاحبتي. بلاش بلاش، غنشوف راسنا. وما كاين ليا صاحبتي، راه غادي عبد العالي غيعيط ليا دابا. وبلاش، عبد مولاي راه غيجي تا هو تسناه، بلاش. oui، كي جيتك اختي؟ الله يحفظك ليا. قوي الفخاشه باش نقاد لها ماكياج. العموله. خص ديك البسطام الكبير تشدو بحال هكا الشوافات. ديك الليلة تنقول لك ديال القناوه، شنو سيدي علي؟ العنب. بغيت نسولك واحد السؤال ضرني في راسي. شنو هو السؤال؟ دابا انا نسى زعما انني مرتك، من غير مرتك انا شنو بالنسبة لك انت في حياتك؟ شي انتي فيك مرتي، فيك اختي، فيك خويا، فيك صاحبي، فيك جدي الله يرحمو. اش فيك جدي الله يرحمو؟ واش كتخربق دابا عليا؟ شنو دابا كتقول نتايا؟ دابا انت زعما راه عبرتي لي انا شنو، ياك؟ انا اصلا عارفك ما كتبغينيش. واه الاخت، وراه السيد مسكين ما عرفش يعبر لك. راه ديك شوف، راه ما الا ما قال لك جدو وقال لك خو، راه الا كيبغيك، راه قال لك الناس اللي بصح كيبغيهم اللي قرا. هاد ال couple تعطلوا. هادشي راه بزاف هادشي، واخا تقولي غي démarrer camion. جوج دا كاوكاو، جوج راه بالي غيبرد، نبقاو حنا نتسناو هنايا. شكون كاوكاو؟ ربيع. خلينا نشوفو. ها هو، ها هو. هرا المناض، هرا المناض. ما عرفت مالو لابس ديك الصنداله، تقول ما عندوش حوايج. واش شو الدريه دايرة الزيف يا حسرة. لا دايرة تقول الزيف. انا غادي ندير السوايع. الراجل يدير السوايع. ناري سمعوني، ما شحال غيكون زاد لها من ساعة. كلشي لا شحال غيكون زاد لها من ساعة. شحال نبغي واحد طاير كيما هكا. ما خوفي حل عليا الباب، راني مزير باغي نفوت، خوفي نبغي ندخل. والاخر الليل. سير الوان. ما عمرك توصلنا. ويلي الله يش عزيز عليا الوالد. سير. والله شوف الوالد، انا ما عزيز عليا، بغيت ربي ما يسهلش عليا الوالد، والله انت عزيز عليا. احسن حب عندي هذا. هذيك هي الحب السط، هذيك هي الحب. الله يخليها لك، الله يخليك ويطولك في عمرها. اللي عنده والدين الله يخليهم له ويطولوا في عمرهم. اللهم امين. انت باش حسن مني، باش فايت انا، اش كتعرفي ديري رمانه؟ والو، راس مالك غير الهضرة، الفم ماضي والدرع قاضي. واخا لالا، واخا ديري بحالي. نديرو شوية كيفنا. طلعتوا ال niveau يا البنات، طلعتوا ال niveau. Oh my God. والتشتي العروسة اللي كتقول العدوسه ماما، هذيك اخطر من ضربه ديال الضوء. هذيك كتثبتها بها وكتثبت بها الجميع. عيبك تظلم انسان، الظلم ظلمات يوم القيامة، تظلم انسان. خويا انت راجل وغادي تفهم الراجل حسن مني. اش بان ليك في واحد قتلني في صحتي بالشك والغيرة، مرضني كل نهار مبكيني، كيما درتي وحلتي. ما كنتيش كتشكوت غير ماشي راجل، ما كنتيش كتبكيها انت ماشي حرش. انا بغيتو حراش، انا بغيتو يخبطني، بغيتو بولي وناسي، بولي وناسي. الله يلا بولي وناسي. اخويا كيما درنا بحنا، كيما درنا حيره، خصك تكون زيزون. ما زيزون ما يقول لك، تقول لك في الاخر راه زيزون. هذه هي الزعره اللي كتخرج لنا العقل. اما ديك الزعوريه ديالك اختي غير مشي ديرها في السطوريات ديال الواتساب اولا ديال الانستغرام، وشوف شحال غتجيب لك ديال les vues. هذه هي الزعره ديال les vues. لا خويا لا لا، حنا بغينا الزعر الاخرين اخويا، ما بغيناش هاد الزعر هذا ديال الكمايه. علموني عايز اعرف كل شيء عن الابرار. راه يعلموك اختي، يعلموك، راه يعلموك، لان هذا الجيل الصاعد اللي كاين حاليا راه ضربوه الدوري السابق في خبر كان كاع ديك بنات 2000 التسعينات ما هاد لكم الحوت. نكذب عليك، بنات 2008 2010 دابا فهمتي دخلوا واكثر كاع 2015 واقيلا كاع دابا. امشي شوف شكاره وقطعه. شو البحوره؟ البحوره شنو عندنا؟ البحوره عندنا مارتين، عندنا ريكون، عندنا كامينينغرو، عندنا ازرا، امس ستيحات، عندنا كاري، عسرس، كابيلا، ستينغا، تمرابط، تافل، مسوت، لو تجيب الشمالة، بزنازة، عندنا اللبادي، عندنا مطاس العربي، شريم رويدر، عندنا العربي تكتامين، عندنا الكولاري، عندنا الرمس، عندنا الحوام دابا الحوام، عندنا باريو، عندنا الإشارة، عيساوي، ديود المخزن، عندنا سبدل ثقاصة بالثانية الطلعة، القوم الحمص، عندنا باريدوس. بارك شنو؟ حنا ستيتوان، حنا ستيتوان. عندنا من عيسى، عندنا سعيد النايكة، عندنا الغازل، عندنا الصينوطين، عندنا وليد المخلوفي، عندنا ادريسي، عندنا الطائري، عندنا الديماني، عندنا القدوري، كاملين بيهم. شو البحوره؟ البحوره شنو؟ البحوره ما عندكمش اخي، عندكم كلشي الا البحوره. ما نكذبش عليك، البحوره ماشي ديالكم. شحال من واحد تمشي غلط تيقول لك غنمشي لتطوان البحر، البحر راه ما كاينش في تطوان، راه مارسيل بوحده، راه مارسيل راه مدينة. الريكون راه مدينة. اما تطوان راه كاين الجبال الصاد. حلف كتقولي الحق ومتقفه. برافو والله العظيم. لا عاودتك عزيزه عليا، عزيزه عليا حيت متقفه. لا قولها هكا بديك الطريقة اللي قلتيها قبيلة، حيت ديما كتقول لا ديك راك عزيزه عليا، راك عزيزه عليا. اوه توشيتيني في قلبي. شحال في عمرك؟ 17 عام. 17 عام. عطشانة مسكينه هذيك الليلة، عطشانة ديك ما لقاش تخف من دابا كاع. 17 16 عام اللي جا في الطريق مزيان، 50 عام المهم ما تبقاش بلاش. حرده انتينا على رشيد عام ما فيكش والله ما نقول شي حاجة بالله، انا ما شبع الذنوب. استغفر الله يا ربي. بعاد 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 راكم بعاد بعاد. والله العظيم بالله ما كذبوا، تيقول لك اذا عربت خربت. حق الله العظيم. للاسف هاد المسالة هذا راه ما كيعجبنيش نقولوا، ولكن راه الحقيقة. البلاصة كاع يا خويا اللي كيوصلوا هادية والناس صافي. نعطيك انا غير مثال، ما نمشيوش حنا بعيد، غير الاقشور مثلا. اقشور شي واحد الوقيته كانت اقشور، فين هو اقشور دابا؟ تمشي له المهم دابا حاليا شوية، المهم راه مازال راه من القدام ما غيبقاش اقشور، غيخرجوا عليه بقوة الزبل و حول ولا قوة الا بالله. والله العظيم بالله راه بلا صاحبي راه عقلو موسخ. dégueulasse. oui وعندك تقول لك المراة راه ما نقدرش نعيش بلا بيك وها بيك. ودي راه ديك بيك اصاحبي راه السبب بعد مقتل مراتو اصاحبي. لا والله تعالى. اليوم الاثنين. ايه شنو وشي مناسبة هكذا في هذا النهار؟ مناسبة، انا جيت من الجبل، جيت لطنجه، طنجه خاوية هاد الايام هادي. حيت عيد الحب. ها؟ حيت اليوم عيد الحب. عيد الحب، الشتا ما كاينش، حنا جينا من الجبل ما كاينش الشتا، دابا النواحي ديال ميدان ديال بغازا ما كاينش الشتا والو، ما راه كاين الجفاف. ان شاء الله يا ربي دابا طاح الشتا. الحمد لله يا ربي، حنا عندنا حيتاش كاينه فلاحة، حنا فلاحة وفلاحه انت عارفه كيمشي كاين بكري خصو الماء خصو. يا ربي نكون عا كنحلم. قرب لها التبوهيله هذه اللي كتصلح مع بنادم، تنقول لك التبوهيله اللي غنبقى ندير من الفوق انايا غتسلكك معلم مع اي واحد تحبقش راسك. الشريف غير حلينا الشرجم نهضروا معاك، كنقول لك شي حاجة في ودنيك وسد الشرجم، راه عادي زعما ما تخاف. اليوم نزردو، دور بها يا شيباني ودور بها، دور بها تخدم عليك وعليها. والله بها الشيباني دور بها. هذا السؤال البنات، الا قالوا لك تصبر هيدا 10 دقائق ولا حبيبك يموت، شنو تختار؟ شوفوا معايا في ال commentaire. صلاة. بلا ما تحس تسولها صاحبي، تقول لك بلا ما تحط لها هادشي هذا، شحال عندها قول لها نعطيك 100 درهم ولا صاحبك يموت، تقول لك يقتلوه اخويا. بلا ما تحمقش راسك انت صاحبي، ما تمشيش بعيد. شو بالليل اجي جا عنقني اجي. اي ما عملتش. تا هو ما يكرهو حيت اخويا خبعتي الا وراك كتشوف شي لعيبة تما من الاخر. بغات تشوف خليها تشوف اصاحبي، شوف ما يبرد الجوف، خليها تكونش كتشك فيها العجينة. عندكم باش تخاف. انا من خلق، سبحان من خلق. اهلا، كي بقيتي؟ ça va الدراري العائلة مزيان؟ اويلي مالو بعدا يا ويلي، واش حماقيتي ولا مالك؟ واش كتسمعيني؟ واش حماقيتي ولا مالك؟ يا خويا باش تهضر مع شي واحد تنقول لك ال connexion عنده ثقيلة، يا رب العالي كتبغي توصل له شي معلومة بالاخص الا كان عندك شي موضوع مهم يعني الغداي تنقول لك شي قلقه. عطيناها 20 درهم، 20 درهم في هذا الوقت ما كتمشاش. والله ما كذبتش بالله اختي، 20 درهم ما خصنيش غدير لك اصاحبي. الله يحسن العوان يا خويا، الله يحسن العوان، راه فوق تحكي القراية من حسن العوان. الناس مساكن اللي فهمتي كتلقى خدام بواحد الثمن قليل في النهار. الله يدير الشاوير الخير الجميع وصافي وحق الله العظيم. هاي عرفتي جيت نسولكم على دوك الناس اللي كيتخلصوا بحال اليوم والغد اللي كيصبحوا مغيبين. كنعرفكم اخوتي واش كتخلصوا اكثر منا، حنا كنتخلصوا اليوم كنصبحوا الغد اللي كاينين، ولكن المخلفات ديال الغياب هو هذا هو المعرم حنا كنحصلوا فيه. اموت تغيبوا علمونا باش نغيبوا كاملين، ما تجوش نتوما ما تجيوش وحنا نجيو نصبحوا حاصلين خدامين شحال من poste. ايوا هاد المرة راني صورت غير راسي، ما كاينه جاكيطه ديال حتى شي واحد غتلصقوا فيا عاود. اش غادي نقول لك؟ الجواب راه كاين في السؤال ديالك. هادوك الناس تخلصوا ولا غدي ما جاوش. علاش ما جاوش؟ لان بنادم شد الفلوس هنا داها للبارا هنا ضرب بها طويصات، لا غد لي صبح تنقول لك متمن ما قدرش يفيق مازال مجبد الجهة الاخرى. شي يخدم انت مثلا اختي عندك عائلة موراك، عندك وليدات ولا كذا، راه كيتما كتجي تضربي شمال عليهم الله يسهل عليك. هذا هو ال plan. حلف ال recharge ما مريضه، بابا بغاش يخلص عليا المدرسة، انا عيانه ضارني راسي. الو oui مالكي؟ عيانه والله، ماما عاوتاني دايرة لنا المرقه وانا كاع ما باغا كاع، ولا دايرة لنا المحمصه وانا كاع ما باغا ناكل هادشي. انت اش غتقول لها الا كنتي مسكت وسيدي الرجالة؟ انا نصيفط لك الفلوس ولا تقول لك سلفني، بلوكيها. واش الحبس كيعطي؟ معليش الشيطان. ولا مازال كاين الدمادم والله الا كاينين بالك. دابا وصلنا لواحد الوقت مابقاوش كيحتاجوا اصلا تنقول لك شي واحد يقول له شي حاجة، عندهم ال boyfriend ديالهم. كاين ال boyfriend تنقول لك راه ما كاين غير الشاكيله كاع السي محمد. امينه. حبيبه بغيت نسولك، شكون خير الطاجين ولا الراجل؟ ياك امي، ياك ياك. عندها الصح اخويا، عندها الصح. مزيان اختي، بالصحة والراحة. ضربي الطاجين، الراجل ما عنده ما يدير لك. المهم نتمنى ان شاء الله نبقى مستمر في هذا ال concept ديال ال reaction. من واحد 7 سنين 8 سنين كنتمنى تخرج بشي فيديو جديد نشوفوا واش الراي ديالك مازال ثابت. ما قلت شي كلمة د العيب. انا كنشوف شي واحد مزيون كيدوخ. يعني كنا عشاقه من لا واقيلا. هايداك باقي صغيرة والله، ما كون عاشقه من لا، باقي ما حصلنيش الحظ بشي واحد، فهمت؟ شحال في السن ديالك انت؟ انا 19. انا خويا اللي في قلبها لا لسانها راه ما كذباتش عليه. ما هذه ما شوف، هذه ما تخبعت له في حجاب، ما دارت له، هذه جاتو من الاخر صراحة بممتلكات. قالت له خويا انا زوانيه، انا اللي بان ليا ديالي واللي ما بانليش عندي فيه النص. انا لله والدعمه. والفرق كاين في كل شيء، حتى في النمل، بين النمل ديال المغرب واوروبا كاين الفرق اخالي. النملة د اوروبا كتجبرها حمراء ولا غوزيه، كيكون عندها الجناح، فاهم؟ مرة كتهزم بحال هكذا وكتبقى تشطح مقبل الناس، كتكون في القاع ديال الجرده مع الورد ما كتاذاش. وعندنا الزريعه قد هيدا حرضنا عباد الله هاد الايام. النمل الشمال كيعيط النمل مكناس، والمكناس كيعيط النمل الداخل، كيقول لك الموسم ديال الحرث وكيطلعوا لهنا. وزرعت سطول، انا زرعت سطول. لا ملي بديت نحفر ما جبرتش، ملي حفرت على النمل جبرت عندهم شكاره الدو ديالي وديال الجار ديالي. واش تعرف السطح، حنا راه عندنا كلشي حرش، بنادم حرش، الحيوان حرش، النمل حرش، كلشي حرش. الرجولة معلم. في الغالب الانسان ما عمرو تيخرج من العلاقة او لا تيرجع جوج خطوات اللور باش يوري الاخر قيمته، لا، هو تيخرج من العلاقة وتيرجع في حالاته ملي كيعرف ان القيمة ديالو في ديك العلاقة ما كايناش، او لا على الاقل ما بقاتش، او لا الاخر ما عطيهش قيمته. المهم مليحة هادي. هادي ولا واش طرا؟ هاديك عمو هاديك. سير. لاحظتو ولا ما لاحظتوهاش؟ دخلوا الشيخات وكلشي بقى كيشوف فيه هو. انا لله والدعمه. أنا فاطمة الزهراء من مدينة تازة. أنا يتيمة، كنت عايشة مع حنة ماتت وجابني خليل البادية، وساكنة في العروبية، غير العروبية البادية. كنت ساكنة في البادية، راني ساكنة في البادية، عندي واحد البيت وكوزينة، وأنا بغيت نعاون راسي. إلا بغيتو تعاونوني بال abonner و j'aime، بغيتكم توصلوني للعالمية. هادشي اللي كاين. أنا ما قارياش، باش النقطة ديالي انا ما قارية، انا كنت قارية كمشيت شي بلاصة اخرى، لا ماش هادشي اللي كاين. وبغيتكم تعاونوني اخوتي، الله يرحم لكم الوالدين، بغيتكم توصلوني للعالمية. ما يجيبلكمش الله راني اتفلى عليكم ولا تشوفوني زعما كان راه كنفوش. انا راه الشطيح وداكشي هواية ديالي، داكشي هذاك راه الحلم ديالي، ولكني انا باغا نحقق الحلم ديالي. الله يرحم لكم الوالدين، الا بغيتو تشجعوني شجعوني، ولاني واش هادي ماشي اخت احساس؟ والله الا كتشبه له بالله الدراري. ويلي قالك باغا تجي للمدينة باش تشطح تبرز المواهب. اش غنقول لك اخويا، السوشيال ميديا والله العظيم بالله راه خرجت على عباد الله. انا مساكن نشوف الله يحسن العوان، من كيشوف الفلوس تيشوف، فهمتي؟ تيقول كان نطلع للتيك توك غنشطح غنكدا غنجيب les vues غادي ندخل الفلوس، العاقه غدور. بعد كيشوف واحد تنقول لك ما قاري ما مثقف ما فهمتي، كان غير حمار غير كيدار، وكتلقاه فهمتي ما حسنا حتى شي واحد، الله يسهل على الجميع. ولكن التفاهة لا، غير بالتفاهه كتلقى مثلا تنقول لك ضرب، تنقول لك احسن حديده واحسن فيلا، شنو غادي تخلي لا واحد اخر automatiquement غيفكر حتى هو يدير نفس المحتوى اللي داير انت باش توصل لديك ال niveau ديالك انت. اخويا اش غنقول لك؟ الله يهدي ما خلق ويهز ما طلق. هادشي اللي غنقولو صافي. لا اله الا الله، لا اله الا الله. السلام عليكم. والدك كيف بقيتي؟ لاباس تكرمطه. مزيان؟ لاباس الحمد لله. ايوا حنا الحمد لله. هاكي هي فلوس الشهر. يعطيك الرضا. ها هي الخلص. ما هزيتي منها والو؟ مازال ما هزيت منها والو، تتعطينا انت. انت هذا فلوس، هذه فلوس الضو والماء، هذه فلوس الويفي، هذه كيسالها لي مول الحانوت، هذه غنشري لختك بها واحد الكسيوه، هذه فلوس دار القران الياسمين، هذه تا مول الحانوت الاخر باقي كيسالني. وانت غادي نمشي للحمام. ايوا انت الا بغيتي دير شي وحمار الجيرة يبقى غادي جاي. ومشات في خلا عشيري، ومشات في خلا. والديكم هو الاولى، كاينش المشكل. الا بقاو غير والديك فهمتي بخير ومزيانين وكتشوف الضحكة في وجههم وكتاخذ الرضا، بارك عليك، ما خصك حتى شي حاجة اخرى. كاينه هادي خويا. شحال داير هاد الليمون؟ دوزي privé، ماشي كلشي كيتقال في السوق. هادي السوق ولا انستغرام؟ ما كتبتي بالله اكثر بلاصة. شوف عندك ثلاثة ديال البلايص اللي كتخاف منهم على العيالات. عندك الخطار، كتلقى اكبر زلايلي اللي كتجي عنده اما يبيع لها الكيلو بالفلوس ولا بالفلوس. عندك الخياط فاش كتجي عند المراة بدا يعبر لها تنقول لك هذا. وعندك الكوافير. هادو ثلاثة تنقول لك عندهم contact مع هاد العيالات والضرب تنقول لك غير من تحت لتحت. انا لله والدعمه. الناس بزاف تيسولوني تيقول لي واش مع امك، زعما مع امك عطيتي لامك شي حاجة، عطيتها كتعطيها واحد النهار واحد هادشي يقول لي وماشي يقول ما تيعطيني داكشي على لا انا كنت امي عقلتي انا عطيتك امي 3 مليون. فين هي؟ سولك انت فين درتيها، فين درتيها، مشيتي واش درتي بها؟ فين انا فيش ياك ما كليتيها، كليتيها كليتها وخرجتها في الطواغي. هو الاخر. الله يخلي لك الصوت، الله يخليها لك. اللهم امين. ايه Aujourd'hui aussi c'est un autre jour. لا اله. What? الليمون بارانكوي. شحال اللي وصلوا لي يا صاحبي؟ اش ديك اللي كيكويو بها البقر؟ اش اسي باش تشد ديك اللعيبة وتحطها في ظهرك تمكن في اللحم ديالك؟ راه بزاف اصاحبي. واو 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 على اللي وصلوا لي يا صاحبي. واو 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 وقف عند حدك، وقف عند حدك. ولا كويته ولا كويتي ولا كويت. اسمع نقول لك، انا كنشوف ستوريات ديالك، ياك كنشوف ستوريات ديالك، انت مرات الراجل ياك. الله يهديك ويهدي الجميع، الله يهدينا ويهدي الجميع يا ربي. وفي هذا النهار ياك، وفي هذا النهار الجمعة، الله يهدينا كاملين. حنايا بدانا في السوشيال ميديا، ولكن اختي انت اول حاجة ما عندك ما تعري بحالي بحالك، رقيقه بحالي بحالك. كتطلع في الستوريات كتقول لهم باللي كتنمروا عليا، وانت معريه كاملة، كيفاش ما نديرش نتنمر عليك؟ انا كنكون عليا ندخل نكتب les commentaires كنقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم نرجع من الطريق. حشومه، راه عايب. غطي غير ديك العظم اللي عندك اختي، ديك العظم اللي عندك بحالي بحالك، غطيهم غطيهم، دير شي حاجة اللي مستورة، ولا تشوف شي واحد واش يقول لك شي حاجة، وحياتك عيشه كما بغيتي انتينا ياكي. ولكن ديك العظم اللي عندك بحالي بحالي غطيهم اختي، غطيهم باش الناس ما يبقوش يهضروا، غطي ديك العظم. دابا على حسب ال logique ديال الخيشي هادي، بمعنى الا كانت شي غليظة تعري، فهمتي؟ الا كانت عندك الهبره صراحة بممتلكات، كنتي رقيقه بلاش، هي بنت العبد، هي سترا مزيانه، الرقيقة والغليظه والطويله والقصيره. اودي الله العظيم. وحسنا يا اخواني اخواتي، غادي نكونوا وصلنا لهذه الحلقة. كنتمنى يعجبكم la vidéo، دعمونا ب j'aime و commentaire، partage maximum مع اصحابكم. الحلقة القادمة اتهلا والعشرين.